دارنا ما تجاو، حيت ملي قلنا لهم عطونا ورقة الهدم، قالك ما عندناش، ما عنديش. قلت ليه هدمها، قالك ما عنديش حق باش نهدم، هدميها بوحدك، تصوري حداها وجيبيها ليا. هذا راه ماشي قانون باش نهدمها. واخا، بعد الهدم وعدوك في الاستفاده؟ قال لي والله ما تستافدي دابا، حيت انا بس تنغوت، قال لي والله ما تستافدي. علاش مالك؟ الله اعلم، حيت نهضر على حقي. السي القايد كان تيجي عندنا هنا لدار بركه، تيبرك، تيشرب اتاي، حتى عمر الكاريان. ملي عمر الكاريان شد على ظهورنا حنا الاغبياء الفلوس. دابا جا اقتحم علينا البيوت، حنا ناعسين ناعسين، حيت جاو علمونا، ماشي ما جاوش علمونا. قلنا لهم ورقة الهدم، قالك ما عنديش. ما عندكش اذن باش تقتحم البيوت وتهدم على مالها. ولكن علاش الاغلبية هدموا وانتم بقيتوا؟ بغاو، حيت انا قلت لك دابا هو جا قال لهم اللي بغى يهدم يهدم بوحدو ويتصور حداها. وهذا راه ما تدخلش، انا بلا ما تقبلتهاش كامراه ما تقبلتهاش. ولكن مجموعة من الساكنة تقبلوها. شغلهم هذاك، راه كاين اللي عنده عبيت، donc هذوك جوج ثلاثة البيوت اللي هما قفوزه مزيانه لهم. انا راه عندي ثلاثة الدراري، ماشي تا يعني انت ما تا قنعتيش بنات. بالثلاثة البيوت؟ ماشي ما قنعتش. انا غنخلص فلوسي. غيعطيوني، انا اللي خاصني نختار اللي بغيت، ما يفرضهاش عليا هو. باش ماشي غيجي انا 56 عام، تيجي هو يفرض عليا انا quatrième ولا troisième، وملي غندخل لها نلقاها كلها عوجه، لان الناس اللي دابا اللي دخلوا لقاوها عوجه، قالوا لهم يلا خسروا عليهم، ديروا شكاية وسيروا تسناو.